خويا شوفوا بلادنا محلاها، باش نحكيو على الناس اللي فيها. معنا جامل المسوسي، جمال الميساوي، ومعنا أسامة الشرقي في الراب بلاك بلاد بلاك بلود. هاي خويا مرحبا جمال. وبيك عايش خويا سلام، السلام عليكم. يا خويا السلام عليكم. ايه ركز تحصل. هذا يا خويا ركز تحصل، لازمك ديما تحكي ركز تحصل، واللي حصل نحن حاصلين. كمل وحدك ما نكملكش هذا. ايش كمل؟ تغزر للدنيا كيش تحب تقول انت؟ ايش تحب تحكي؟ ايش تحب تحكي؟ ايش تحب تشوف؟ شريط عالم هذا قاعد تونس كبيرة قدامك تغزر لها محلاها. علينا نحن نحسوا فيها خايبة. نحسوا فيها خايبة خاطر الأمور مش هي، مش ولا بد. الأمور عارفينها مش هي، شنو الأمور اللي مش هي؟ ما فماش stabilité، البلاد داخلة بعضها، تحس العباد الكل شادة، ما عادش فما طموحات كي قبل. فهمتني؟ تقتل طموح بلاد ما وصلت الشيء. ماذا بيا أنا كان نخرج، علاش؟ نحب نمشي، نحب نمشي حتى المغرب، تركيا، نمشي خاطر l'Europe مثال، حتى نمشي لبلاد أخرى. هاي عربية كيفنا، بلاد عرب كيفنا نمشي لها. والله ايش نقول لك، ايش نقول لك، والله راهو اللي ما خدمش في بلاده ما يخدمش في بلاد الناس، ما قريتش في بلادك ما تقراش في بلاد الناس. كان انت هوني ما عندكش شهادة وما عندكش دبلوم بلغتك وبحذاك داركم وامك وابوك، واللي امه متوفيه الله يرحمها، واللي ابوه متوفي الله يرحمه، فهمتني، واللي عايش وحده ان شاء الله ربي معاه. اما انت كان ما قديتش روحك في بلادك راك ما تقدش روحك في بلاد الناس، فهمت؟ قديتش روحك هذاك تشوف على برشا عباد يقربوا لك ويعيشوا معاك وفي entourage ك وعملوا ووصلوا وقراوا وبناو وما عملوا شيء في البلاد هذايا. باش كان ما تحكيش عباد ما عملتش، العباد قاعدة تعمل، عباد قاعدة تقرا، عباد قاعدة تخدم، عباد قدت، عباد بالرسمي مترزه وعملوا كل شيء، وفي المدينة مش حتى في الريف، من غير يعني حتى حقره. يقول لك زاد اذا ما لقيتش حظك في بلادك تنجم تلقاه في بلاد اخرى، شنو هي المشكلة؟ تنجم تخرج. هذيك الهجرة، نعرف برشا انا. هذيك الهجرة خويا، هذيك انت كي باش تهاجر، كي باش تمشي من بلاد لبلاد تتحرك. اما مادام واحد عنده والديه لهنا، علاش ما يشبعش بوالديه؟ على خاطر الوالدين ما يتعوضوش، المراة تتعوض، الراجل كي تموت له مرته حتى هو عنده صغار يعاود حياته من جديد، الوقت بطول المدة يداوي الجرح، الوالدين ما يتعوضوش. احنا لهنا علاش ما نشبعوش بوالدينا، نرضيو والدينا، نقفوا مع والدينا. لو كان احنا حتى الدنيا ما عطاتناش مثالش، ما عطاتش لحتى حد مثالش، اما نكونوا رواحنا، نبداو من الصفر حتى نطلعوا. مش ناس كل عندها. انا مثلا صفر مليم نكسب، ما عنديش انا ورايا حاجات، فهمتني، قاعد نبني في حياتي من جديد، ننصح العباد، نحب نوري العباد. الكل عنده énergie كيفك زعما؟ العباد الكل لا، ما حد ما يقتل طموحه، لازم l'énergie، كل عبد عنده ثقة في روحه، فهمت؟ كل ثقة في النفس باهيه. راهو اجا نفسر لك حاجة، كون روحك، اذا كان ما تكونش روحك راهو ما يكونك حتى حد. الثقة في النفس، عندك ثقة في النفس. او واحد مثلا توا في ثقته في نفسه عمل، وصل قرا، وصل خط الباك تروفز، ما يسالش، اما هو وصل وقرا وحب يعمل، وتوا يحب يخرج من البلاد. باين نحب نخرج زعما ال révision، زعما كان جيت انت في ال révision قاعد تريفز مركز وقاعد تحفظ وقاعد حط مخك في قرايتك هكا، زعما double. فما عباد مش مغرومه بالقرايه خويا. اي هو تو مثل قال لي سبحان الله خصتك. لا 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 اسمع، هو اش قال لي تو؟ لا لا هو اش قال؟ باهي باهي هذا زايدة في الحلقة. باهي باهي لا لا تو قاعدين نمثلوا راهو شوي، لحظة برك، لحظة قاعدين نمثلوا. لا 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 ما يتقص حتى شيء، ما يتقص شيء، نعرف ما يتقص شيء، مانيش مصدق انا نجيب لك شهادة ونجيب لك امور، انا مش مصدق. انا خويا نعرف كان الرابي. انا ما عجبنيش الموضوع. نحكي لكم ايش صار، نحكيو على التلافز شنو اللي فيهم ما فيهم. نحكيو ما يسالش. البارح اتفرج انا وبابا في ال MBC 1 برنامج من سيربح، ما نعرفش درا شنو هي، مليون ولا 4. ما عندوش تلفزه في داره. فرجه تعدت مرة، ما يسالش، فرجه تعدت مرة. خلينا نحكي لكم. هايا كيكا دخلوا جماعة لابسين بالاخضر. نمر الان الى اقوى رقصه في العالم، رقصه النعامه. دخلوا جماعة بالسوف يعملوا هكا وخرجوا. بعد نمر الى اقوى رقصه في العالم. انت حكيت لي الموضوع ده قلت قبل ما نتفرج، رقصه الفراشة. رقصه الفراشة هما بيدهم هما لابسين بالاحمر، ها ها ها، ويعملوا مش c'est la danse du canard. مش c'est la danse du canard. لا مش la danse du canard. مش la danse du canard. إيه، تنجم توا تقول عندي موضوع شنو اخر هي؟ نحب نحكيه، انت تصور فيا خويا من قبليك وين تحب توصل معايا؟ نعم. انت تصور فيا حلقة. انت وين تحب توصل معايا؟ وين تحب توصلني؟ نعم، يعني ايش تحب توصلني؟ نعم انا، نعم انا نفهم ون accepter اي حاجة تعملها لي تقولها لي، اما شنو تحب توصلني؟ تحبني نعمل؟ تحب نوصل لهم العباد من الكاميرا؟ والله توصل صوتك، توصل صوتك للشعب، توصل صوتك لاصحابك، توصل صوتك لاحبابك، تنصحهم لو كان حتى انت ما تقدرش وما تنجمش توصل لهم حتى صوتك. يعني ننصحهم. فهمتني؟ تنصحهم، كل واحد ينصح روحه، ما احنا نوصلوا message، فهمت؟ نوريو للعباد اللي في الدنيا هذه مازال فما الخير. ميسالش نضحكوا، نوصلوا message. نلعبوا، نوصلوا message. انت لهنا باش توصل message ك، تنجم توصل message ك. انا normal. message ي نعرف كي نقول خويا تونس محلاها باللي فيها. فهمت؟ هذيك هي تونس محلاها باللي فيها، خاطر نحن حسب ما عشنا وحسب ما شفنا ما شفناش خايب خايب نحن. إيه، لاباس. حسب ما شفتوا لاباس. ستر. واحد عامل جو في حياته. بصراحة تونس باهية بصفة بلادي مش عامة. normal، بلادي اوصل مش مشكلتي بلادي، مش مشكلة في بلادي، مشكلة في روس بلادي. فايش قولك في الثورة؟ برجولية الشعب التونسي كي يثور في مونبري كارفور. مش فاهمين شيء من الثورة، ما يعرفوش الثورة شنو هي، ماناش تاع ثورة. نحن شعب مسطك حاشا اللي ما يستاهل، الشعب بهيم، حتى المثقف اللي قاعد في كرسي راهو الكرسي هذاك ما قراش وما سهرش وما تعبش، هذاك خذا بلاصة بوه، هذاك خذا بلاصة عمه، هذاك خذا بلاصة خاله، نخرج انا يدخل اللي بعدي، نخرج انا يدخل اللي بعدي، فهمت؟ ما فماش براينيه في البلايص هذوكم، ديما نفس اللقب، ديما نفس العباد، ديما نفس العيلة، كان في سياسة، كان في كورة، كان في كل شيء، كل واحد ربي عطاه موهبة، واللي عندهم مواهب واللي عندهم معناها في ريوسهم بالحق الصح في الصح كما نقولوا راهم على تلير، راهم ما يظهروش، يظهروا كان الحاشا خويا اللي ما يستاهلوش، اما راهم صحاح ما يظهروش، ان شاء الله ربي معاهم، ان شاء الله ربي يحلها في وجوههم. العباد الكل تحب تخرج من البلاد، العباد الكل تحب تهج، راهم من الفقر، فهمت؟ راهم من الوضع، راهم من حتى الحاكم فيه وعليه، الحاكم باهي والحاكم فما اللي خايب، فهمت؟ سليم سليم. انت مع ولا ثلاث ناس شباب يقراو برا؟ كيفاش؟ الناس بعض الشباب اللي بعد الباك حبوا يخرجوا برا يقراو، انت معاه ولا؟ لا انا علاش ما نقرا كي انا ربي عطاني وانا عندي في راسي، علاش ما نقعدش نقرا في بلادي ونخدم في بلادي؟ زعما هو علاش يحب يخرج لبرا؟ يحب يخرج لبرا على خاطر شو ما نعملوهمش لهنا، فما des spécialités ما نعملوهمش لهنا في تونس. je sais يا جمال، je sais. ايه عندنا كليه طب par exemple باهيه في تونس، اما فما des spécialités لبرا خير خويا، فهمتني؟ ال chirurgie والحكايات هذوما الكل صعاب برا l'Europe، اللي يمشي يقرا في المانيا، اللي يمشي يقرا في ستراسبورغ في فرنسا، طب فما des spécialités صعب علينا لهنا. مازلنا عندنا طب باهيين، طبتنا partout، وتمشي للخليج تلقى حتى في les staffs médical نتاع l'équipe nationale نتاع الامارات عندنا تونسي، في قطر عندنا توانسة طب des profs، عندنا لي راهم توانسة، on est un peuple talentueux، عندنا ناس بالكدا، اما لا غالب خويا البلاد ساعات فما برشا ناس ما وصلتش جراير. قلوبها باهية، وعندنا ناس زاد طيبة، وعندنا ناس متربية. لا اللي قلوبها باهية فارغة، قلبه باهي جيبه فارغ، واللي تلقاه جيبه معبي قلبه خايب. علاش احنا العباد هذوما من نميزوش، فهمت؟ علاش ما نحطوش هذا في هذا وهذا في هذا وهذا في هذا والناس الكل تعيش كيف كيف؟ علاش العباد الفوق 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 وعباد اللوطه اللوطه اللوطه؟ ساعات مراة تلقاها في الشارع مع تلوج على حق باجات، فهمت؟ علاش هذاك اللي الزايد متكبر ما يعاونش هذاك وهذاك ما يعاونش هذاك والناس الكل تقف مع بعضها؟ par exemple ما نعرفش هو المتكبر يجي يقول لك عليه هذيك ما عنديش، كيما قلت لي انت قبيلك عليه ما قراتش وعليه ما خدمتش وعليه ما على خاطر ما فماش شكون وراها، ما فماش بو، ما فماش عم، ما فماش خال، ما فماش ام ما راكزه معناها باش تعاون باش تخليهم يقدموا. تجيه ولدي تقول له هو طفل، اسمعني نفسرك حاجة، ريتو ال bébé، احنا الكلنا بيبيات هكا ولا الكلنا نهبطوا bébé، ريتو ال bébé راه ورقة بيضاء، فهمتني خويا؟ ريتها الورقة البيضاء، انت تشد ورقة بيضاء تكتب فيها شنو تحب. اي معناتها bébé باش يتعلم هكاك ال bébé، ريتو ال bébé كي يهبط من كرش امو راهو انت تشدوا ال bébé. شنو تعمل؟ يهبط vierge ما عنده شيء. كيما انت تحب تحطه راك تحطه، فهمت؟ كيما انت تحب توصله راك توصله، كيما الورقة البيضاء تشدها تكتب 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 فيها شنو تحب، كيما ولدك ولا بنتك ولا ما نعرفش حتى ولد جارتك، ساعات تلقى جاره تربي في ولد جارتها خير من اللي تربي فيهم. فما زاد ناس تحلم، فهمت؟ ناس تحلم، فهمت؟ مختصر الموضوع، ما نكثرش عليكم في الموضوع هذا، عباد فهمتني والناس قاعدة تفهم. ربي يعطي الفول اللي ما عندوش زروس، ان شاء الله ربي مع الناس الكل، ان شاء الله ربي يحلها في وجوههم، وان شاء الله ربي يحلها في وجوهنا، وان شاء الله ربي يحلها في وجه امه محمد الكل ان شاء الله. انت باش تحلم به؟ انا باش نحلم ما نجمش نعطيك حلمي، ما عنديش حلم، ما عنديش حلم برك. عنده cauchemar. cauchemar. كوابيس. نمثل برشا شخصيات انا. وانت جمال؟ انا pour le moment نخدم، انا راهو جوي باهي لاباس الحمد لله، يعني par rapport على قبل خير ابرك من قبل برشا. وكان نقول لكم حلم راك تحصل النجومية. باش توصلوا للنجوميه راك تحصل؟ ان شاء الله عليه pourquoi pas، والله ماذا بيا، انا نحب نولي نمثل، نحب نحس روحي نجم نمثل. وانت سليم؟ والله انا نقول لك اللي فيه خير ان شاء الله ربي يسهل فيه، كل شيء بكتبة رب. كان كاتب لي باش نطلع راني باش نطلع، كان كاتب لي باش نقعد راني باش نقعد، كل واحد شنو مكتب له رب. وانت وسام؟ انا نقول لك نحن النجوم في نظر العباد اللي يحبونا واللي يعرفونا باش نوصلوا ان شاء الله، احنا واصلين الحمد لله يا ربي، ما نخسر شيء، رانا مانيش جايين نشكيو ولا نبكيو، نحبوا نوصلوا برسمي عبد باش يحلم. واحد كيف انا ما عندي باش نحلم، حاجة مستحيلة اللي هي بالرسمي مستحيل، هي دار ومراة وصغار وكرهبه وجراج صغير هكا تدخل فيه كرهبتك، حانوت ولا اي حاجة، هذيك هي حلمه صغيرة على الاخر مستحيل، وهي صغيرة. هاي خويا نخليوكم ان شاء الله في الحلقة الجاية، وان شاء الله تشوفوا وجوه جدد، وان شاء الله فما كان الخير، وتصبحونا على خير. سليم، اسامة، جمال، ركز، ميرسي على المتابعة، يعطيكم الصحة. بالك تركز.